البنات راه ما يمكنش الجديد في المخاوير ديال الدونتيل، شي حاجة روعه صراحه. نتوما كتشوفوا راه داوي على راسو بلا ما ندوي عليه انا، كيجي مخرم متروس ومع الشيله ديالو روعه صراحة غزال. شوفوا الكميمات كي كيجيو، وحتى هذاك الدونتيل اللي فيه خفيف، ماشي داك الدونتيل الثقيل. Alors انا حطيت هنا غير الشيله باش تشوفوا كيفاش غادي يجي مع ال doublure ديالو. تقدروا تختاروا نتوما ال doublure اللي يعني الثوب اللي غادي يعجبكم، اللي غادي يناسبكم. هنايا كاين الصفر. صراحة انا كنصور في الليل، هانتوما شوفوا ال orange ديالو راه ما عطيش، يعني ال orange ما عطيش اللون ديالو اللي غزال صراحه. انا كيبان ليا غير ما كيبان في التليفون، كيبان ليا هكا في الحقيقة روعه. شوفوا كي جاي هذا الموديل الثاني، هكا كتجي التخريمه ديالو هكا. لاحظتوا الفرق؟ راه هاد ال orange مع هاد العنابي هذا جايين التخريمه ديالهم والموديل ديالهم كيجي غير صراحة غزال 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 ما شاء الله. ما بقى لي ما نقول انا. البنات اللي بغات شي حاجة تواصل معايا direct على الواتساب، مرحبا بطلباتكم، توصل لجميع الدول فين ما كنتو، مرحبا بكم. كيجي شامل.